साथियों, आज की ख़बरों की शुरुआत जनाब क़ारी मोहम्मद सरफराज गोदरवी की तिलावत कलाम पाक से किया जा रहा है, जो माशाअल्लाह दारुल उलूम फलाह दारैन तरकेसर गुजरात में शोबा तजवीद के उस्ताद हैं। इस तिलावत के लिए हम जामिया बदरुल उलूम गढ़ी दौलत के उस्ताद जनाब क़ारी मसूद साहब फलाही के निहायती शुक्रगुज़ार हैं। أعوذ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिल ग़ैबि लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर। व अस्irru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bizatis sudur। ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير। هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور۔ أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير۔ ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير۔ أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير۔ أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور۔ أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل أنتم في عتو ونفور۔ أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون۔ قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون۔ ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين؟ قل إنما
إنك